صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إني أسألك الجنة. اللهم إني أسألك الجنة. اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. وأعوذ بك من النار. وأعوذ بك من النار. اللهم إني أسألك الجنة. اللهم إني أسألك الجنة. اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. وأعوذ بك من النار. وأعوذ بك من النار. اللهم إني أسألك الجنة. اللهم إني أسألك الجنة. اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. وأعوذ بك من النار. وأعوذ بك من النار. اللهم إني أسألك الجنة. اللهم إني أسألك الجنة. اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. وأعوذ بك من النار. وأعوذ بك من النار. اللهم إني أسألك الجنة. اللهم إني أسألك الجنة. اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. وأعوذ بك من النار. وأعوذ بك من النار. اللهم إني أسألك الجنة. اللهم إني أسألك الجنة. اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. وأعوذ بك من النار. وأعوذ بك من النار. اللهم إني أسألك الجنة.
اللهم إني أسألك الجنة اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك من النار وأعوذ بك من النار وأعوذ بك من النار اللهم إني أسألك الجنة اللهم إني أسألك الجنة اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك من النار وأعوذ بك من النار وأعوذ بك من النار اللهم إني أسألك الجنة اللهم إني أسألك الجنة اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك من النار وأعوذ بك من النار وأعوذ بك من النار اللهم إني أسألك الجنة اللهم إني أسألك الجنة اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك من النار وأعوذ بك من النار وأعوذ بك من النار اللهم إني أسألك الجنة اللهم إني أسألك الجنة اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك من النار وأعوذ بك من النار وأعوذ بك من النار اللهم إني أسألك الجنة اللهم إني أسألك الجنة اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك من النار وأعوذ بك من النار وأعوذ بك من النار